Coucou les amis, j'espère que vous allez bien. Donc غنكملوا داكشي اللي بدينا. المهم غتشوفوا لا فيديو اللي قبل غادي يبان لكم باللي طلبت منكم باش تخدموا l'argumentation يعني الديفلوبمون. دونك دابا راه نديروا الكوريكسيون. دونك الديفلوبمون راني درت غير لو بروميير ارغومون، دونك ما زدتش غير باش تشوفوا كيفاش كتبت وصافي. دونك اون بروميير ليو ضروري كتركزوا على داك لو لين لوجيك اللي هو خصو يكون اون بروميير ليو consulter les sites web demeure la source la plus efficace de l'apprentissage. Donc, هذه هي l'idée ديالنا. D'abord, غنديروا لها l'explication. En d'autres termes, surfer ou la naviguer sur Internet permet de s'instruire et découvrant les cultures et les civilisations via la discussion entamer la discussion entamée avec les étrangers et forger la personnalité de l'individu par biais. هذه par biais راه كتستعمل بزاف، دونك الا بغيتو يعني بحال un moyen donc par biais des relations nouées. كنقولوا مثلا les pôles noués راه فاسقين، d'accord noués avec des personnes estimées cultivées. دونك هذه هي الاولى، l'argument الاول، وراه كيتبناو على هاد الطريقه لي زارغومون. داكوغ هذاك l'argument اللي درناه راه c'est un argument logique. Donc d'abord on va passer la conclusion. Donc après l'argumentation كنديروا la conclusion. La conclusion كنديروا un mot lien conclusif يعني en guise de conclusion ولا en bref. D'accord. Donc هنايا كنديروا هاد لو لين ياكو وموراها كنديروا الريزومي ديال ديفلوبمون. دونك هذاك لا سانتيز ديال ديفلوبمون كنديروها، يعني الافكار اللي درناهم في الديفلوبمون كنديروهم في الكونكلوزيون، يعني ريزومي عليهم. ابري كنديروا واحد لا كيسيون اوفيرت. هاد لا كيسيون اوفيرت كتعطينا بزاف ديال لي نوت، كتكون يعني بوزيتيف. كديروا اون كيسيون اللي هي اوفيرت على ان اوتر سوجي اللي عنده اون ريلاسيون مع السوجي ديالنا. دونك غنكملوا هذاك السوجي اللي عطيت لكم في البروميير فيديو، غنكملوا داك السوجي غنديروا له الكونكلوزيون ديالو. دونك لا كونكلوزيون ديالو دونك هنا استعملت en guise de conclusion. En guise de conclusion, l'internet a plusieurs bénéfices dans notre vie. Il est un moyen de distraction et de culture en même temps. À mon avis, cette technologie joue un grand rôle dans notre vie, ou là dans ma vie. Quels sont les dangers du mauvais usage de l'internet? Donc هذه la question ouverte وكتحل لنا un sujet واحد اخر ماشي لو ميم sujet اللي عندنا. هنا درنا لا في بيرسونيل على حسب لو تيب دو بلان اللي استعملنا. شي مرات كيكون في الديبي، شي مرات كنديروه في لا فاي يعني في الكونكلوزيون. دونك vous avez le choix. وهنايا درنا انه من الاول كنهضروا على لي بينيفيس ديال الانترنت دون لا في. دونك راه درنا واحد يعني واحد الكونكلوزيون عليه، واحد الريزومي. قلنا انه عنده دي بينيفيس اللي هما بزاف دون نوتر في، وقلنا يعني كالكوزان. وها هي لا كونكلوزيون ديالنا. راه كتشوفوا بانه ماشي غير سطر، ماشي جوج، دونك راه سي 3 ليني او ماكس. داكوغ و افيك اون كيسيون، وكيكون ديك لا كيسيون اوفيرت ا ان اوتر سوجي على واحد السوجي واحد اخر وصافي. هذه هي لا كونكلوزيون ديالنا. سي فاسيل، دونك اسيي دو ترافايي بلوس. خدموا بزاف ديال البرودكسيون اكريت، وان شاء الله راه تبعوا هاد لي كونساي اللي عطيتكم وديروا لي زيتاب وما يكون غير الخير. يلا بون كوراج.